عليكم البنات، المهمات، الاخوات، لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى الفيديو ديال اليوم يا ربي يلقاكم على خير وبخير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. غادي نوجد معكم البنات السفنج بطريقة زوينة وسهلة. اول مبتدئة غادي توجدوا بابسط الطريقة. البنات نصليو على الحبيب النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين، على بركة الله. بسم الله، على بركة الله. غادي نوجد معكم البنات الشفنج. عندي هنا 5 الكيسان ديال الدقيق ديال الفورص، عندي صغير دقيق ديال الفورص. عندي هنا راس المعلقة ديال الخماره ديال الخبز، غير راس المعلقة. راكم عارفين دابا الجو سخون، بلا ما نكثروا الخماره باش ما يفيضناش ما نكونوا كنطيبوه بطبيعة الحال. عندي شوية ديال الملحة، شوية ديال الملحة كتبقى على حسب الذوق. الا بغيتو ديروا شوية ديال السكر سنيده، انا ما غاديش ندير. بالنسبة للماء، كاين الدقيق اللي كيشرب عفوا، واخا غادي نعبر معكم، ولكن على حسب الدقيق اللي كيكون عندكم موجود. وعندنا الماء شوية مايت هكا دافي ضروري، وما نزيدوش فيه، ما نبردوهش هكا، نخليوه يموت القياس اللي غادي يكفينا، وما نزيدوش فيه الماء بارد. يعني هاد الطريقة هذه الا زدت فيه كيهبط ليا السفنج. المهم نتوما كل طريقته، انا كنشارك معكم طريقتي. بالنسبة للمبتدئات ما تبارك الله ما شاء الله اللي كيعرف كما عارفين كيبغي ندلكوه مزيان باش كيجينا داك السفنج الزوين. دابا هز ليا 2 كيسان ديال الماء، وهذا الثالث غادي ندير غير بالتدريج، وانا كندلك وكنزيد شوية بشوية هكا ناخذ القياس اللي باغية. كما عارفين خصو يكون شوية خفيف ما شاء الله، ما نخفوش هكا اكثر من القياس. هانتوما البنات خليته ارتاح شوية، ضروري كنخليوه كيرتاح، كياخذ الوقت الكافي ديالو، وعاد كنرجعو كنعاودوه. هانتوما دابا 2 كيسان ديال الماء صافي درتهم كلهم. غادي نزيد. هكا كنخبط فيه هكا، كنخرج منه داك الهواء. خليته يرتاح باش نعرف القوام ديالو، واش نزيدو هكا الماء نخفو شوية ولا صافي نكتفى به. شوفوا تبارك الله القوام ديالو كيجي فقاعات وكيجي زوين. صافي كنبقى هكا كندلكو شوية. صافي البنات دابا صافي غادي نخليه على جنب. نتوما القوام ديالو ما نخفوش اكثر من القياس، من نكونوا كنقليوه باش ما كيهزناش الزيت وباش ما كيستقلناش، نخليوه هكا. صافي دابا غادي نخليه يخمر داكتو، ضروري ندلكوه شوية. على بركة الله هانتوما كما كتشوفوا بعد ما خمرت ليا العجينة ديال السفنج. بسم الله على بركة الله. ضروري نغطيو يدينا في شوية ديال الزيت ونخرجوا منها بالهواء. صافي غادي عندي انا الرخامه معقماها، غادي نقرص عليها. صافي البنات بعدا ما قرصتهم كلهم. دابا دايرة الزيت كتسخن، غادي نطيبهم. كنقرصوهم باش كيجيونا ساهلين. صافي دابا دايرة الزيت كتسخن. البنات المقيله هذه دايرة فيها شوية ديال الزيت، هانتوما دايرة شوية هذه فيها ديال الزيت، ومقيله اخرى دايرة فيها الزيت زايد. علاش؟ هذه باش كطيب خاطرها والعافية متوسطه. وغادي نهزها ونحطها هنا، خليكم معايا وانتم. صافي دابا غادي نهزها ونديرها في المقله اللي دايرة فيها زيت بزايد. هانتوما خليكم معايا، هانتوما ديال المقيله اللي قلت لكم باش كيجينا السفنج ديالنا زوين وكيجي ناجح 100%. صافي دابا غادي عاوتاني ندير المقيله الاخرى هي ديال الشواكه هكا، غنهزها ونديرها في الزيت. صافي غادي نستمر بنفس الطريقة حتى تسالي الكمية اللي عندي كلها. هاد الطريقة هادي انا عندي معتمدة، ديما كنديرها هكا باش كيجي السفنج كما كتشوفوا كيجي زوين وكيجي الفقاعات هكا. صافي البنات اللي وصلت معايا حتى لهنايا، اختي المهمة الاخوات، ما تنسايوليش واحد ال like، مرة كتنساوها. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، السفنج كيجا زوين بزاف. اول واحد اللي غادي ديرو بهاد الطريقة هذه اكيد غادي يجيك اختي زوين. بصحتكم وراحتكم. ما تنساوش خواتاتي الضغط على الجرس يوصلكم كل جديد، وما تنساوش البصيمه. اللهم اجعلها في ميزان حسناتكم.